بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. نبدأ على بركة الرحمن. خوتنا ال pique هذا عجبكم بزاف خوتي، جبنا منه بالجمعة خلصنا وراه موجود غدوة بإذن الرحمن. اللي يجي يصيب منه. حسين ال vert هذا على جولي هكا حسين. لا هذا solde ماهيش هكا حسين. شحال يدير هذا حسين؟ شحال كنا نبيعو فيه؟ 500 400 هكذا ودوكا غير 240 الف حسين. مليحة حسين. هيا الحمد لله. قال لك ال vert ما يتمشاش، يتمشى ال vert. ال vert ما شاء الله يحبوه خوتي. هذا pique. اجبد شو اجبد خوتي pique هذا. ها pique ها هو خشين ما شاء الله وكبير. ال drap تاعو هذا كبير. coton 100%. coton 100%. دراوات ما شاء الله. غير هادو ايه فيه ال sachet. هاي ال sachet تاعو خوتي. حاب يدي cadeau ما شاء الله. ها بال sachet مريقل. سلعه Turkish، سلعه تاع الترك خوتي. حسين وقل غير هذاك ال drap الجم خايد يدير 240. ال pique زيادة. ال pique cadeau من عندنا حسين. cadeau 240 الف. ال drap شو بعنا وحده 240. ايه شو حسين اسمح لي اسمح لي. ال drap ها ال drap 242 على 62 غير ال drap. غير ال drap وحده. و 100% coton حسين. و50 على 70 زوج مخايد. وال pique زوج وعشرين على زوج 30 هكذا حسين. مريقله خوتي 240 ورحي اللوز. مرحبا بكم خوتي. ربي مطرنا الحمد لله يا ربي. الشتاء راهي ما شاء الله الحمد لله. زيد واش في les couleurs في هذا هذايا دوك ورينا في هذا بال marron. هذا بال marron. marron حلو شو حلو. ماشي كيف كيف حسين. فوق ال vert، فوق هذاك vert في 16 وهذا marron في السماء. هذا ال pique marron ها حسين. pique marron. هذا pique marron ها هاو ال pique. هذا marron ال pique تاعو كيما في التصويره كيما هكذا كيما في التصويره كيما اسمه خوتي. 240 سلعه لوز باذن الرحمن. سلعه لوز. مرحبا بكم خوتي. المخدة تاع dix mille كاين زوج ب 20 mille، 4 ب 40، 5 ب 50، 100، 10 ب 100، زوج ب 20 mille. ما تحول ما تزول باذن الرحمن. زيد هذه ثلاثة شورات. ايه ثلاثة شورات ب 130. سلعه مريقله. سلعه وتجي على 70 خوتي. يا تجي على 70. مرحبا بكم خوتي. بارطاجيو لنا ال live الله يجازيكم. بارك الله فيكم خوتي الله يحفظكم. سقساوك عليها حسين. ديرها لهم في اسمه حسين. ديرها في المطلع. ايه ديرها في المطلع. ايه فرش لهم وحده باش ما يفتحوهناش حسين. خاطش يفتحوها تروح كاع ما يخيروا les couleurs. ما 30 مي زو 130 الف ثلاثة شورات خوتي. طلعوا معانا طلعوا. كاين جديد اليوم. جديد كاين. جديد كاين خوتي. مرحبا بكم. حجره كاين. حجره كاين. واسمو تاع المربعات كاين. تاع واسمو زيد تاع العصافير كاين. تاع الفراشات كاين. الزرقاء بالورد كاين. البربر هذه كاين. كلش كاين خوتي. 130 الف ثلاثة شورات. وتلبس تاع 70. وتلبس تاع 70 خوتي. تلبس تاع 70 هذه خوتي. زوج ب 150 مازال كاينت منها. هاي خوتي شابه. سلعه لوزي. سلعه لوزي باذن الرحمن. 150 للزوج. زوج ب 150 زوج حبات. تلبس تاع هذه تاع 70 المطلع حسين. جاتك تجي على 70 تجي مزيره. تجي على 70 مزيره. ايه تجي على 70 مزيره. هذه شحال قلنا؟ زوج ب 150. زوج ب 150 خوتي. السربيته تاع les pompons زوج ب 130. الكبيرة مع الصغيرة 200 الف. مرحبا بكم خوتي. مرحبا بكم خوتي. اليوم جيتونا بقوة. بارك الله فيكم خوتي الله يحفظكم. بارك الله فيكم. مرحبا بكم. الحمد لله. يهديكم الله ويصلح بالكم. هذه كاين اللي حب كبيرة وصغيره. وحده قالت لك علاش يا حسين علاش. هذه غنية حسين. علاش يا حسين علاش. قلنا وحده كبيرة وحده صغيرة. وحده كبيرة وحده صغيرة 200 mille. ارحي اللوز. كبار 300. اللي حب جوج كبار 300 واللي حب الصغير 50. اللي حب الصغيرة 50. صح. زيد منا هذه تاع 25 تاع 25 mille ما بقاتش خوتي. هذه فرح الطفيل 25 mille ورحي اللوز 25 mille. ورحي اللوز. 25. 25 خوتي، 25000. كوفرطة تاع 50 عجبتهم حسين؟ عجبتهم. قد شويه، مازال شويه، مازالوا حبيبات خوتي. المهم ال rideau تاع 50 خلاص لنا خوتي، كاش ما نصيبو نجيبو لكم. يعجبكم ال solde خوتي، يعجبكم. بارطاجيو خوتي، بارطاجيو. اليوم طلعوا معنا حسين 1100، الله يبارك. بارطاجيونا خوتي 1100، بارطاجيونا كاع، الله يجازيكم. سلعه loose باذن الرحمن. الزربيه 90000 خوتي، 90. هاهي زربيه تاع صلاة مريقله orthopédique 90000. الزربيه تاع صلاة orthopédique 90000. او جاي سيدنا رمضان ودخل سيدنا شعبان ثاني. واسمها المخده، مخده تاع 10000 تاع اولاد كاين. مخده تاع ما كاينش الاخرى؟ الاخرى كاينه بالا ست بالا برك كاين. هذه 10 000 خوتي، 10000، هذه 10000. ال bouti ست بالا ثاني حسين، بالا وحده. ها هكا حسين خلاص، الله غالب، نجيبو منه، نجيبو حسين، نجيبو منه خوتي. البيجاما حسين، البيجاما تاع رمضان حسين، ها 90000، 90000 خوتي. دوك نوروها لكم. 90000 مريقلة، ادي للراجل يفرح بإذن الرحمن. كي تديها له يلبسها يفرح، يقول لك زيدي جيبي لي واحدة أخرى. ولا لا لا حسين، حنا دينا وعاودنا منها. ايه زيد دي واحدة أخرى حسين، تبدل بيناتهم. تدي وحده يزيد يقول لك الراجل جيب لي واحدة اخرى باش يريح الراجل مليح كي يريح في الدار. 10000، ها هي 10000. هذه من الشابه حسين. ها هي سلعه loose، سلعه لوزي خوتي مطرحه. 10 000 الحبه، زوج ب20000، زوج ب20، زوج ب20000، 10 ب100000 خوتي، 10 ب100000. بارطاجيو لنا ال live خوتي، طلعوا معنا. الله يبارك حسين، اليوم 1300، الله يبارك خوتي. بارطاجيو لنا، مرحبا بكم، نحبكم في الله. ال bouti تاع 160 كاين، ال bouti تاع 160 كاين حسين. هذه نصولديوها لهم حسين، ذي الحمراء هذه هكذا حسين، نصولديوها لهم. ريقل هاي الريقل ها خوتي، 160 الف كاينه بالا خوتي. اللي يجي الصباح يصيب يخيل les couleurs في غرضه. ها 160 الف بزوج مخايد. هذه خوتي نصولديوها لكم، هذه نصولديوها لكم خوتي. هذه هي الحمراء ما تمشاتش، نكونوا صراحة مع بعضنا بعض، هذه ما تمشات الناش. هذه شحال ندير لهم؟ شحال نبيعوا فيها حسين؟ 250. شحال نديروا لهم؟ 220 حسين، 210000، 200000. هي رحي 200، 200 mille، 200 ورحي. هاي خوتي بقات هذه الكميه. المهم اللي الزرقاء ولا اسمها لا لا كيما هذه خوتي، هذه 250 الف، 250. هذه الحمراء 200 الف ورحي اللوز خوتي. هذه 102 lits مريقله، هذه 102 lits شغل tapis 380 الف، محفره كذايا منايا ما شاء الله. مرحبا بكم. شوف خوتي، كاين الباج، كاين ال rose، كاين الكاباتشينو، كاين ال gris. مريقله خوتي هذه تجي ما شاء الله. زيد هذا درا تاع بلاصة كاين. شحال ندير له حسين؟ 90000. شباب حسين، وريت شوف tissu شباب، tissu مريقل. ايه هذا ال housse خوتي، housse زيد فيه مخده. ال deux places خلاص لك ولا مازال لك؟ فيه مخده هذه وفيه ال drap الفوقاني. 90000 خوتي، 90000، 90000 خوتي. هذا 90000. فيه les couleurs، les couleurs، les modèles كاين. ها 90000، هذا كاع 90. ايه كاين. مرحبا بكم خوتي، مرحبا بكم، مرحبا بكم. واش عندك؟ عندك ال rideau موح en liquide هذاك ما كاين ولا خلاص كاع موح؟ خلاص لك تاع 50، خلاص لنا تاع 50 خوتي. ال pique هذا بروفيتيو منه شباب، بروفيتيو منه شباب. هذه تاع 10000، c'est bon ريقلناها. imperméable خوتي، هذا تاع اسبانيا ما يدخلش الماء. عندنا غير بلاصه 80000. ايه الشوره هذه خوتي، ام الله يبارك. حسين معنا اليوم 1400. بارطاجيو خوتي، بارطاجيو الله يحفظكم، بارطاجيونا الله يجازيكم، بارطاجيونا الله يحفظكم. مطرح الجمخ 110000 حسين، 110000 مريقله خوتي، يا مريقله باذن الرحمن. ها مريقل قماش مريقل. même هذا حسين، هذا ثاني مريقل. هذايا لولا 3 متر على 62. ب 240، 240. مريقل خاوتي le lin هايل. بال brodé في الوسط. بال brodé مريقل ما شاء الله. هاو معلق هنا حسين، هاو خوتي، ها 240 الف، 3 متر، 3 متر سوا سوا خوتي يا ما فيه لا كما قال الشاعر لا زيادة لا نقصان. 240 الف. les panneaux عندنا، نقص لهم حسين، نقص لهم، نقص نقص 150 نرحي 150 mille. هذو les panneaux خوتي 150 الف، زوج les panneaux ب 150. ها خوتي 150، هذو ب 150 مريقلين. محمد عنده منهم، عنده هذو 150 الف ما شاء الله. عندك موح 150 خوتي، 150، 150، كاع les couleurs موجودين. وعندنا ال rideau خوتي، عندنا ال rideau راه بقوه. هذا شحال داير له؟ زيد نقص له 150، 150، هذا 150 mille. هذا عاود خلاني وريته لهم، وريته لهم c'est bon. تاع الورده كاين، هذه يجي تحت تاع 150 ما شاء الله حسين. هكذا حسين تاع دراري كاين 280، 280 كاع 280 حسين. ما كاش كاع تاع 300، تاع 300 ما كاش. 200 كنا نبيعو في 200 8000 حسين، دوكا راهو شد معاه، دوكا راهو 280 الف مريقل خوتي. ها او جي سيدنا رمضان الصالو يخرج ما شاء الله. مرحبا بكم. واش عندنا les couleurs فيه؟ كاينه هذه marron، هذا ال marron، كاينه ال noir، ال noir، ال rose، ال rose. حسين هذاك اللي صولديناه ب 100 و 150 عجبهم حسين. صح solde هذاك حسين اللي بلا واسمو هذاك. خلاص خوتي ديروا حسابكم، هذاك ما كاش. 5 pièces كاين 520 الف موجوده، les couleurs كاع كاين. هذه واسمها هذه تاع 160 كاين 4 ب 160، 460 كاينه منها شابه هذه تعجبهم حسين. هذه هكذا يا خلاص خلاص c'est bon. ال couverture تاع 280 دخلت تاع 280 من التحت، جبتها كاع تاع 280. ايه تاع 440 شباب. هذا عجبكم خوتي، هذا يحبوه، هذا يحبوه بزاف. هذا pique مريقل، هذا ثان pique مريقل 440. سما هذاك تاع 240 كان يسوى هكا حسين، هكا حسين. هذا 240 خوتي، 440 استغفر الله، 440 mille، 440 mille. مرحبا بكم خوتي. شو طلعوا 1300 ومن بعد ولاو 1000 ولا كانت والله ما شفتها كاع. راه يتعشاو حسين. tapis كبير ما كاش او داخل، لا tapis كبير راهو داخل حاجة شابه ورخيصه. هكا couverture كاين تاع 100 تاع 200 تاع 150 كاع على حساب لي واش يحب. تاع 280 كاين، ها هي 280، هذه 280 الف. تاع 50 كاين مازالت خوتي، ما لا كانت هنا مانيش عارف. المهم كاين تاع 50. هذه حسين بلاصة ونص، بلاصة ونص واقيلا والله ما فهمتش، والله ما فهمت. المهم شابه حسين، بلاصة ونص، بلاصة ونص حسين، هذه بلاصة ونص دفي ذراري وخلاص. 50,000 بلاصة ونص، 50,000. هاي شابه خوتي، شابه شابه. المهم ديروها كما تحبوا. مرحبا بكم خوتي. هذا واش عندنا حسين؟ المنظمات كاين دخلوا 3 pièces، وحده هكذا، وحده هكا à rayures، وحده à rayures هكذايا، وزيد الاخرى وحده في الصغير هكذايا. مرحبا بكم خوتي. زيد هذا واش عندنا حسين؟ كاين هذه 5 pièces، وريت شو بقات blanc. ايه شحال قلنا؟ 500,000. ما بقاتلناش خوتي، هذه بقات حبيبات خوتي. بارك الله فيكم. البيجاما نوروها لهم حسين. بيجاما خوتي هاي 90,000 coton 100%، جاية في ال noir، تجي ما شاء الله، تجي شابه، حاجة شابه. ال noir كاع يجي شباب حسين. هاي خوتي ال coton تاعها ماشي زعما ثقيل ولا، coton خفيف ما شاء الله هايل، يريح باذن الله، يريح. او سروالها واللي يكون عريض ما شاء الله تجي باذن الرحمن، واللي يكون normal عندنا ثاني في زوج كاين 90,000 مريقله خوتي، مريقله باذن الرحمن. فاليزات عندنا حسين ثاني. كاين تاع 800 غدوه ان شاء الله نديرهم الفاليزات. خوتي بارك الله فيكم، الله يحفظكم، الله يعطيكم ما تمناو. خوتي نحبكم في الله، بارطاجيونا غير هذا الفيديو، الله يحفظكم، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله. قلت لك وري لي الشوره تاع 220، ها وريت الشوره تاع 220، وري لها تشوف. ها هذه اختي الشوره تاع 220 الف، هذه شابه ما شاء الله، شوره مريقله باذن الله. وقتاش يدخل tapis كبير باش ما نشقاش غدوه؟ لا لا، غدوه ما تجيش، غدوه ما كاش ال tapis كبير. وواحد 3 ايام تدخلنا فايجه، وواحد السمانه تدخلنا فايجه شابه ان شاء الله. المهم قبل رمضان ال tapis تاعك باذن الرحمن مفرش او عندك باذن الله. خوتنا بارك الله فيكم، مرحبا بكم، بارطاجيونا غير هذا ال live خوتي، الله يحفظكم، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.